سلامات سلامات كورات خاتلتي كما يوعلهم سلامتهم أنا سلام يملك مسكن مني خاتو باركش لما عنتي بحدش نجار يمتعني هو ستايكون بزعماناي مزاج الجاويت خزسي مستخلي كونتات مستحمع كونتات اللس خمي يقرقلا تولد خليهم ولا أنا على لس حتى خوين النيو جن مزاج جايت جمير له عبيت لكم بزي بدبر كبابي مزاج جايت تخاف خيلي تعطينيرو كاز صبو جماري جمير له يبالو قعد سولكم دسالنا جن أنا اللي قرمن لسي عاد ناس دي عم بوليتيكا خيمسن لي كندي تايل بال كندي منقص ديوم نيونا حدا بركت بسرو خازس أو قراب تعمي ترانس تايل بال ترانس لخوانا زنات أرقيا مستخخال قاله السو بتعمل تصبق يسرح له أو زي عدنا خا منقستي دي هفتامي تزيت قاقيا هفتامي مثلني قرات الحرس قرات وسيدوه سفيروس جنزم نكوبولس تايل بال بوك نعم بس بانكي بوك خفاطيلو خاز سبلبلا قرات الخاد لبلا عم بس بانكي خفت له مالتي لو ما عندكم ابزحتني او ذكرينا لا عم بس بانك خفت على خدازن هفتام قرات الوسدس جنزم كتيان مالتيو سودي ساينو تو اذا هفتام بطعم سفيح بوتا يوسيدو جنزب كهني تايدي خلكم لليس بقبع عليسي با تعد ناسي خندي قولا بس خسعات أبوزح جنكتات بقى خمزي مطينا لي جنا الله قولا جنزب ناقرات قرات خيدو جنزب قبل بوكي وصلو بزيلا مزاجات يسرح له بزيلا من أسي برخا خوينم بزح جنكي من كراي يحلف له بسرس خلت عالمكو يخاطر عدنا حدا هفتام خوينم بقى تيك سرح بقى بزالاي دمو توساخي ناي قرات هفتام زوصدو بزح مليونات قبل لوزي الشراشة عاد هاجر خا تاكسي سينا ترانسفر تاكسي سينا ترانسفر قبل الخا منامن يبهلو الناس سوق للتعالم يعني الناس زرو جد بقى تمستكونتات خميلي يتولو تخليكم مزاجات جميرو قاعدة سولكم كتلخص اللي على خمس لمانية تقومي بونت مبي خمس جمرة بقى بعدس صبغها مسرح له يلناقر له إن زعيتكو حبيتات من يوم تشات ديتايو محرتي ورد الكل بدين بريس مسمس الحبيتة إن عدناسي خلتها جيزي بقى سيرس بتيلا واقات أفسينو ترانسفر من قبلي قلنا البزفي جنا الله زبي بتيلا عندي مليونات نبوكا كاتي أم بسبنك خفات ناتالي شاشو لو بزيلا مزاجات نات استخاخلا مزاجات استخاخلو فوقات خسرح يزاجاج لنا قرم يزلنا عدنا كنا تاتي بتحدقت حما قالو قفالو قلنا وقت جناو بتحدقت قاعة بتعمل صبونيك بهالي كاليو ناكو كم يلدو ناكو راتي قاعد اسولكم بقى مزاجاتي بتلي كمغلب تعمل سرح له صبوينيو بيتشا እግዚአብሔር አምላክም ሰላም ይገርና አጅሁም ናበርቅና ሰላም ይገጹ ኩሉ ሃሁ ንፋስ ጽፎ ይና ምርግጋዩ ትሕማቅ ነገራት ሰምዑ ትሕማቅ ነገራት ፌስቡክ ልጥፍ ሆነ ኢሎም ልጥፍሎ ሶ ኢሎም ናይ ጦርነት ሱስ ናይ እግር ጉርሱስ ዘለዎም ይተመንዎም ኮነታት ተውዝኒ ግን በተለይ ዘም አዲስ አበባ ሓደ ሃፋትም ተጋሩስ ግራት ልሕረስ ላወሰዱ كندي مليونات ناو بتلي بعدنا كان درتس قرم لكم بقدميات قرات خادمني تقرات سي من قست الوسط اللي مثلني راح اكثرها جينا هفاتم ينوستولو هفاتم بقى قمت لا دحنا زخونو نحدثك سا 1 مليون نطرح 500
ሓደ ነጥቢ 5 ማለት ሓደ ሚልዮን 500 ሊትር ዶ ኣሕዋተይ ነይሩን እና ንሓደ ሰብሲ ክሳብ 1.5 ተቐበለን እዮም ሓደ ሚልዮን ተቐበለን እዮም በቃ ብኸምዝታት ሰብ ክልተ ዓለም ኢና ኒና መቸም ትግራይ ጎውለ ተጨኒኡ ዋጋ ታክሲ 10 قرش ሲኑ ለ10 قرش ትራንስፈር ገበረልካ ይብልዋ ትትል በጣም ሰብ ተገሪሙና ደሓኒን የልማ ማሊ ዓድናስ ሓደ በጣም ልሽገር ልምቤ በተለይ ባንኪ ሙሉ መዓልቱ ኢልኻስ 2000 ብር ሰውማ ሙሉ መዓልቲ ግን ተከተማ የልሞት ልምቤ መቸም احنا ፍቲ ከባቢና ብሓደ ገጽ ናይ ከተማ በቃ ላብ ክልተ ገጽና ንምድብ ይሓርስዩ ግን መብራህቲ ማይ ኣብ ገዛና እዩ አብዛኛው ድማ ፍቲ ከባቢና ሓርስ እንታይ ክልልየስ በቃ ትናይና ከባቢስ በከተማ ለዩ ብገጥሪ ብክልተ ገጽ እዩ ልምሓደር ይሓርስ የእቲ ካብ ድሙና ከተማ መቐለ ቀረባነ ስለዝኾነ መቐለ እውን ይሰርሕ ተፈላለዩ ዓይነት ስራሓት ንግዳት ይነግድ በቃ በክልተ ገጽ ይልጥቀም ማለት እዩ ከተማ እዩ ዝሞት ከዚ ብቻ ብጥረ ቅርሺ ልካየድሲ ሃመይ ሞይቱ እዩ ብቻ በቅርሺ ብቻ ምንም እተት ይውሉ በቃ ናይ በረኻ ጠፈት ስንዳይቲ ብቻ ዘር ገንዘብ ልቃመት ኮይንስ እንተን ክልተ ሽሕስ ታይን ኮነ እንደ ንሕምባሻ ድየን ንፊኖ ድየን ንጣፍ ድየን ንቡና ድየን ንበርበረ ድየን ከተማ ይሞይቱን የብዝኸ ሰዓት እንበ احنا بخلت ገጽና ንምሓደር በከተማም በገጠርም አብዛኛው በቃ ዝግበር አብዛኛው ተከባቢስ ገባሪው ብና ከተማ ይሰራህ ብና ገጠር ይሰራህ እና ዞሮ ግን በቃ አይትጫነ ነው በቃ ና ሰላምና ምርግጋይ ሁሉ ንፋስ ወላ ተወሩ ገለስ ጽቦዩ ነው መቼም በቃ ሰብስ በተስፋ ይልጓዝ እንበ ሁሉ ጊዜ ሕማቅ ነገር ولا تسمعنا ولا ترأناس ما نقدر نفس الشيء المدياس نسب مجنين بمن ترفيولي الناس نايل ما أنت بدي تككل يوم مزاجيات تجمر له يوم كأو جن علي تقرمي مزاجياتي مستكونات مستهنتنسي بس روح عندي من استديوم نيونا عندي دي تقرأ خاتل دي على عائلة حساسة كنا قاعدة سلنا ولا حكم كأو خاب بتخاي كأساس له تناي يتحرس مريت هفاتم ስለዘወስደው እሱ ምስተቀበሉ እና ቦታታት ምግዛእ ጠይቁልና ገለታ ስለዘሎ ክላ ዓሊዩ ክንቀሳቀስዩ ጽቡቅ ኮኒና ናይ ለማንቴ ደዚ መስል